من يمين تصور العالم. نعم. الإخوان على جديد البطل من قبل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه أجمعين. صلاتكم أربع تكبيرات فرض كفاية على الشهيد البطل ميت من أموات المسلمين يرحمكم الله. علينا وعليكم إن شاء الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. شباب بس وخر شوي ولا زحمة بس شوي ولا زحمة. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. ارجع لي وراء. يلا عمي وخر يلا صور حلو هاي صور حلو. وخر ما يخالف صار وخر يلا عمي وخر يلا صور وخر شو راح تلعب وخر